بكفاءات جزائرية شرعت مؤسسة بناء وإصلاح السفن بميناء بوهارون في صنع 3 قاطرات معدنية لفائدة شركة سوناتراك الخاصة بجر سفن نقل المحروقات وفق عقد شراكة أبرم سنة 2017. لينا 3 سفن لسوناتراك STH، هي une filiale تاع سوناتراك، وحبينا نكملوهم ويكونوا في البحر ويكونوا قدوة لكاع الاقتصاد الوطني باللي نجموا ننتجوا منتوج جزائري ذات جوده عالية. هادوما قاطرات c'est-à-dire aux normes internationales. والعمال ثاني ما شاء الله راهم يخدموا وراهم ينتجوا، راكم تشوفوا واش راهم يديروا كاع هدايا، ما كان حتى étranger اللي راهو هنايا. صناعة هذا النوع من القاطرات انفردت به هذه المؤسسة، ورغم جائحة كورونا تواصلت الأشغال، فيما يساهم الترويج التجاري في استقطاب الزبائن الجدد. الموقع تاعنا نجددوا فيه، وفي هذا الحين رانا درنا في بزاف صفحات على مستوى المواقع التواصل الاجتماعي، نعرفوا بالمنتجات و les services تاع المؤسسة. ننتظروا شيء كثير من المؤسسة تاعنا هذه، احنا تربينا هنا. انا واش نحب المؤسسة، ماذا بها تزيد avancer، ماذا بها يزيد يعاونونا. احنا شو احنا كنا ما كاش كاع خدمنا هذو. هذا ومن المنتظر تسليم هذه القاطرات مع نهاية العام الجاري لشركة سوناتراك، مما سيساهم في تقليص فاتورة استيرادها من الخارج.